طبعا يا حبايب قلبي الكمية ديت كده اللي معانا تتحط على طول في الفريزر تتغلف. ديت هغلفها بالاسترتش، ودي ليها دي ليها طبق. هدخلهم كده في الفريزر على طول، وقت الاستخدام اطلعها ترتاح شوية واستخدم على طول. تمام. دي طبعا ليها استخداماتها ودي ليها استخداماتها. الترانشات ليها استخداماتها، والقطع الصغيرة هتسهل معاكي للوصفات اللي محتاجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا يا رب كده دايما باحسن صحة وافضل حال. النهاردة ان شاء الله هشارك معاكم الوصفة بتاعتي. وهي وصفة تعتبر بعملها مثلا كل اسبوعين، كل 3، كل شهر، اذا كنت عاملاها مثلا بكميه كبيره فتقعد معايا. وهي وصفه البسطرمه. انا يا حبايبي عملتها معاكم مره في حلقه من حلقات القناه، في اول ما بدات خالص. تمام. البسطرمه انا ما بجيبهاش من بره خالص. وبعتمد وصفتها ديت عندي في البيت على طول. كل ما مثلا قرب ما تخلص من عندي ابتدي ان انا اعملها عشان تبقى متوفره معايا، استخدمها في وصفاتي وكده. تمام. هنيجي هنا مع بعض. احنا طبعا دلوقتي بالليل، فانا اللي انا هعمله، بس انا طبعا اللحمه ديت كانت عندي في الفريزر، فبعمل حسابي لما بجيب اللحمه بتاعتي يعني ايه، بقول للجزار ان هو يديني قطع كده على بعضها. تمام. انا بقى اقطعها زي ما انا عايزه، زي ما احنا شايفين كده. عندي هنا قطعتين كده اهو، حلوه جدا بسم الله ما شاء الله. تمام. ايه اللي هعمله بس كده دلوقتي، ان انا هبيتها، هخلي وشها ملح ومن تحت كمان ملح، وبيتها في التلاجة. هنشوف كده مع بعض. هنا يا حبايبي كده كل اللي انا هستخدمه، ان انا هستخدم بس معايا الملح، وهضيفه كده بسم الله الرحمن الرحيم كده على وش البسطرمه كده. واهم حاجه طبعا ان انت لما تجيبي اللحمه بتاعتك ما تكونش فيها عروق كتير، يعني ديت دهنه مش عروق. تمام. فهعمل ايه، ان انا امشي عليها كده الملح كده، طبعا بايدي كده احسن عشان خاطر اقدر اني اتحكم في توزيع الملح كده. نديها كمان رشه كده اهي. خلاص كده تمام. وطبعا انا حطاها في مصفى وتحتيها طبق. هاجي بقى كده بسم الله الرحمن الرحيم نقلب الناحيه التانيه اهي كده. اديها برضو كده نفس الرشه بسم الله الرحمن الرحيم اهو كده كده. ما تكتريش في الملح قوي. تمام. الملح دوت بيعمل على انه بينزل الميه بتاعت اللحمه، وبيخليها لي عندي كانها مستويه. برضو نفس التدليكه برضو كده لقطعه اللحمه اللي عندي بالطريقه ديت كده اهي. بسم الله ما شاء الله، حته يعني اللهم صل على النبي كده. تمام. اخد كمان للجناب اهو كده، عشان بس كده ايه تكون واصله لكل اجزاء اللحمه، او ما استخدمتش الملح كله. دول كده يعتبروا معلقتين. شايفين معايا كده حبايبي اللحمه بدات كده ان هي بتنز ميتها اهي. لو نشوف كده بتلمع شويه زياده، ان هي بتطلع ميتها منها. فكده انا هشيلها من بالليل للصبح، ونكمل مع بعض باقي وصفتنا. صباح الفل والورد عليكم يا حبايب قلبي. نكمل بقى باقي حلقتنا. طبعا انا امبارح رشيت الملح على قطعه اللحمه. زي ما احنا شايفين كده نزلت كل ميتها خالص وبقت جامده، يعني كانها مستويه. تمام. هنشوف بقى كده المقادير اللي هنستخدمها معانا لطريقه البسطرمه. عندي كده يا حبايبي المكونات اللي عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي هنا مقدار من الميه، مش عارفه طبعا هاخد منه قد ايه. عندي مقدار كده من الميه. عندي معلقه توم مفرومه. تمام. مليانه معلقه توم مفرومه مليانه، ما تكترش في التوم قوي. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. عندي هنا نص كوبايه من الحلبه، حلبه المطحونه. تجيبيها من مكان موثوق منه عشان ما تبقاش مخلوطه مع حاجه تانية. تمام. عندي هنا كمان معلقه ملح. هنا يا حبايبي كده مقدار من الملح يعني معلقه، يبقى انا كده حطيت معلقتين على اللحمه عشان تنزل ميتها. وعندي ملح معلقه واحده، يعني كده في مقدار البسطرمه حطيت 3 معالق
يعني ما يكونوش ايه يا جماعه، ما يكونوش مليانين قوي، ممسوحين، 3 معالق ملح ممسوحين، يتقسموا على اللحمه عشان تنزل ميتها، ويتقسموا على الخلطه اللي هتستخدميها فيها، عشان ما تبقاش البسطرمه ملحها كتير. لان خدوا بالكم اللحم كل ما بتقعد وهي في الملح كده المركز، حتى لو هي مش مالحه بتملح اكتر. تمام. هنشوف كده هنطبق المقادير ازاي على بعض. عندي هنا كده حبايبي معلقه التوم هنزل عليها بالملح. هنزل بعد كده بنص معلقه سوري نص كوبايه الحلبه المطحونه. ونقلب بقى كده يا حبايبي المقادير كده مع بعضها، ان انا كده إيه يعني اخلي التوم مختلط مع كل الحلبة زي ما احنا شايفين بالشكل دوت كده. هنزل بقى كده يا حبايبي بمقدار المية اللي عندي كده، خدته نصها، اقلبها زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي. العجينة عندي جامدة شوية، فهضيف كمان حبة مية مش كتير كده يا حبايبي. زي ما احنا شايفين كده الملمس بتاعها بقى حلو قوي، وريحتها جميله وقويه جدا. تمام. هنشوف بقى كده هنحطها ازاي كده على اللحمه. المفروض ان الطبقه ديت تكون متغطيه كامل على اللحمه، هنشوف مع بعض. جبت هنا حبايبي معايا كده قطعه اللحمه اللي انا هستخدمها. تمام. وعندي هنا مقدار من الميه، لان انا طبعا لما اخد القطعه مثلا من هنا، يعني هنعمل كده بسم الله الرحمن الرحيم اهوت، وانزل بيها هنا كده، ايدي ناشفه كده، فهتحسي ان الخلطه بتلزق معاكي في ايدك انتي، مش في اللحمه. تمام. فاعمل ايه، اخد بس كده حبه ميه بايدي كده اهو زي ما احنا شايفين، حبه ميه كده، وانزل بيها كده على الخلطه، هتتفرد معايا زي ما احنا شايفين كده اهي، ومفيش حاجه لزقت في ايدي. تمام. هعمل كده الجنب دوت بنفس الشكل كده يا حبايبي زي ما احنا شايفين كده. البسطرمه كده فردت عليها كده الخلطه بالشكل دوت كده. تمام. هنقلبها ونعمل الناحيه التانية كده بسم الله الرحمن الرحيم اهيت يا حبايبي. تمام كده نقلبها. تمام. برضو نفس الكلام اعمل كده. تمام. ونفرد. اهم حاجه يا حبايبي خطوه الميه ديت عشان تتفرد معاكي الخلطه وتبقى رفيعه مش تخينه. هكمل برضو كده الوش ده كده معانا كده اهوت زي ما احنا شايفين كده يا حبايب قلبي. خلاص انا فردت برضو الطبقه التانية. تمام. هنيجي بقى كده نميل الصينيه شويه، ما تخافيش مش هتقع معانا. تمام. هنيجي كده في الجناب دي بقى كده ونقفلها بالطريقه ديت برضو كده اهوت، عشان تبقى الجهات كلها متقفله معانا بالخلطه ديت، عشان لو اي جزء باين ولا حاجه ممكن يعمل عفن. تمام. نقلب كده اهي بالشكل دوت. هكمل بقى كده معايا بقيه القطعه ونرجع نشوف شكلها بقى حلو ازاي. اهو يا بنات كده زي ما احنا شايفين قفلت اهوت كده كل الجناب بتاعتها زي ما احنا شايفين اهو من كل النواحي. تمام. كده بقى انا هحطها في شبكه، والمفروض هي تتحط في مكان جيد للتهويه عشان تنشف معاكي بسرعه وتستخدميها. تمام. هنقلها كده في شبكه وارجع معاكم. طبعا يا حبايبي انا حبيت بس اوريكم خطوه خطوه معايا عشان يكون في مصداقيه. انا مسكت اللهم صل على سيدنا محمد الشبكه وحطيتها عليها وقلبتها، طلع جزء مني عجين عادي في الصينيه كده عادي، ما تقلقيش خالص. نعدل بس كده الشبكه بتاعتنا اهيت بالطريقه دي اهي، عشان اضمن بس ان هي داخله خالص. تمام. دخلتها كده وبقت زي الفل. عادي اخد القطعه ديت وانقلها هنا، مفيش اي مشكله خالص. ده كمان يا بنات عشان اوريكم سمك الطبقه اللي انا عاملاها على البسطرمه، رفيعه مش سميكه ولا حاجه، مظبوطه يعني. تمام مظبوطه كده يا حبايبي زي ما احنا شايفين. خلاص كده انا قفلت الحته اللي كانت عندي اللي هي اتفكت ديت. تمام. الشبكه كده هي عندي مفيهاش اي مشكله.
عادي خالص اهي. طبعا انت ممكن ما عندكيش شبكه، طب هنعمل ايه؟ عادي ممكن تعمليها زي ما بيعملوها بقى بره، ان انت تخرمي قطعه اللحمه من فوق كده وتعلقيها بدباره او اي حاجه كده فيها، مفيش اي مشكله. بس دي انا يعني ايه استسهلتها بصراحه، ان انت تحطي فيها اللي تحطي الشبكة فيها قطعة البسطرمة وتنشف مع نفسها. يعني انا فضلت الطريقة ديت بدل ما اخرمها يعني وكده. تمام، هكمل بقى مع نفسي كده القطعة التانية وارجع لكم. وكده يا بنات خلصت كمان قطعة اللحمة التانية اللي عندي. طبعا كمية العجينة اللي عندي ما كانتش طبعا تكفي، فزودت نفس المقادير برضو. بس طبعا اقل شوية لان القطعة دي اصغر. برضو قطعة توم على الحلبة على الملح وظبطتها كده. شايفين الخلطة اصلا طالعة فاتحة وجميلة ازاي؟ طبعا انت ممكن تضيفي بابريكا، بس البابريكا هتغمق معاكي الخلطة. ممكن تحطي حبة شطة، تمام، يعني زي الاضافات اللي انت عايزاها. تمام، بس طبعا بلاش طبعا كمون ولا كزبره الحاجات دي. هو الاساسي بتاعي الحلبه والثوم والملح. عايزه تزودي بابريكا، تزودي حبه شطه، غير كده لا. تمام، هحطها برضو كده في الشبكه التانية. ونشوف مع بعض. اهي يا حبايبي بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. اهي طلعت كده مظبوطه من الصينيه، ما فيش حاجه لزقت المره دي ولا حاجه. تمام، هحطها بقى كده في الشبكه عندي كده يا حبايبي. انا خلاص كده نقلتها في شبكه. إيه، طبعا هي كل واحده في شبكه. هنشوف كده كمان التانية مع بعض اهي. ادي الاولانيه بسم الله ما شاء الله حلوه جدا. دي الاولانيه اللي عملتها معاكم، ودي التانية اللي انا عملتها مع نفسي. عادي ممكن ان انا مثلا، طبعا الرخام عندي نضيفه زي الفل. تمام، هنديح بس دي كده شويه، وممكن نضيف ديت هنا كده. بس المهم بقى ان لما تيجي تنشف او تحطيها في مكان من الاتنين ما يجوش على بعض، عشان ما يبقاش إيه عشان تتنفس كده كويس وتنشف معاكي بسرعه. تمام، فانا هجيب ديت كده واجيب دي كده، هيبقوا واقفين كده بالطول. ايه يا حبايبي، ظبطت كده وضعهم. فلما تيجي طبعا تعلقيها او حاجه، هتتعلق كده بالشكل دوت، هتبقى كده. تمام، يا رب كده تكون واضحه معاكم. تمام كده يا حبايبي، تحطيها في مكان غير للتهوية. لو المطبخ عندك يعني حلو كده ومتهوي وحلو، تمام حطيها فيها. مش تمام كده زي عشان المطبخ عندي كاتمة شوية. اللهم صل على سيدنا محمد، حطيها في البلكونة. تمام، بس كده. ونشوف بعد كده لما تستوي هتبقى عاملة ازاي. طبعا هتقعد معانا ممكن من 3 ل4 ايام. تمام يا حبايبي، نشوف بعد كده النتيجة الحلوة الجميلة اللي هتبهركم عاملة ازاي. شايفين كده يا حبايبي البسطرمة بتاعتي بعد خلاص ما نشفت اهي، بعد مرور 3-4 ايام عليها بالظبط كده 4 ايام. شايفين من جوه حلوة ازاي، وريحة ممتازة جدا، والطعم ولا اروع من كده. هنشوف مع بعض هنقطعها ازاي. هنقطعها كده يا حبايبي بالطريقه دي اهي. طبعا انت مش هتجيبيها بنفس السمك بتاع اللي المحلات. تمام، فهعملها كده السمك اللي يجي معاكي اشتغلي عليه. تمام اهو زي ما احنا شايفين كده. تمام كده. تمام، هشتغل كده. بصوا بقى كده يا حبايبي اهي بسم الله ما شاء الله، الريحه بجد ممتازه جدا. دي كده قطعة. أنا طبعا كنت عاملة قطعتين، فالقطعة منهم عملتها قطع صغيرة كده زي ما احنا شايفين كده، أحجام صغيرة. بدل بقى ما أطلع من التلاجة وأقطع وأعمل، لا تبقى جاهزة عندي كده بالحجم اللي أنا عايزاه. أستخدمها بقى في البيض بالبسطرمة، لحشوات، الكلام ده كله. تمام، تاني واحدة عملتها معايا، سبتها كده ترنشات زي ما احنا شايفين كده. شايفين بجد بسم الله ما شاء الله حلوة جدا وطرية قوي ولذيذة. وفي نفس الوقت طبعا الحشوة بتاعتنا ناشفة وخلاص جافة، مفيش اي حاجة، هو زي ما احنا شايفين كده. تمام، يا رب تكون وصفتي كده يا حبايبي سهلة وحلوة معاكم ان شاء الله، وتجربوها بجد هتوفروا كتير جدا. ونظافة طبعا مضمونة لأولادنا، وكمان تنفعنا لتحضيرات المدارس ان شاء الله بإذن الله.
لاولادنا. يا رب كده تكون وصفتي النهارده عجبتكم يا حبايب قلبي. وما تنسونيش بالله عليكم في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. شايفين كده يا حبايبي؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عملت لي كمية جميلة جدا. تمام. بس كده شايفين كده حاجة يعني محترمة ونظيفة تقدميها لأولادك بثقة، وتكوني مطمنة عليهم زي ما احنا شايفين كده اهو. كمية يعني بسم الله ما شاء الله. الوزن ده يعني اديله كده يعني ممكن نص كيلو، تقيل بسم الله ما شاء الله يعني. تمام. يلا يا حبايب قلبي استودعكم بقى في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.